Après la vague explosive qui a soufflé Beyrouth le 4 août dernier, après la vague pandémique qui ne cesse de faire des ravages au sein de la population libanaise, après la vague d'événements successifs qui n'ont fait que détruire l'économie et le système bancaire libanais, nos compatriotes au Liban méritent une vague d'amour pour leur rappeler que nous sommes toujours liés avec eux. Et quoi de mieux que de soutenir nos artistes et spécialement ceux qui travaillent dans l'industrie du film. Ce sont eux qui archivent en images notre histoire collective et ce sont eux aussi qui tracent les balises du nouveau Liban que nous verrons renaître. Je suis fier de soutenir pour une deuxième année consécutive le Festival du film libanais au Canada. J'offre tout mon support à tous les réalisateurs, les acteurs, les producteurs et je vous encourage tous à faire de même. Bon festival! أنا لارا رين معكم ب Pause Café, the official coffee break of the festival, the Lebanese Film Festival in Canada. اليوم معنا ضيفة أنا شخصيا كثير بحبها. She's sweet, kind, always smiling, patient, بتعقد. She's like the big sister that I would love to have. Pierrette, hi. Hello. Hello from Beirut to Montreal. كثير أول شيء. أنا كمان. ثاني شيء I wish you were here with us هون بال festival، بس Montréal c'est une ville. Montréal c'est une ville, oui. And I have to introduce Valentina كمان. Okay. Okay. Raconte-moi un peu. Comment? She's like maman, sweet and kind سألتي. And positive. Oui. Qu'est-ce qu'elle a dit? J'ai rien compris. Ok, oui, parce que يعني Valilou préfère qu'on parle en français un peu. Tu es gentille comme maman, tu es patiente, tu es très mignonne. Non. Parfois, parfois elle l'est, parfois elle ne l'est pas. Elle fait des bêtises. Oui. I'm here now. Il veut encore de l'attention. Oui. Okay, so, je suis très contente نكون معنا بال show. Valentina, tu comprends l'arabe, oui? Oui. Ok, génial. On va parler en français et en arabe. أول شيء أنا بفتكر أنت أول شخص بال scene تعرفت عليه لأنه we shot a movie together. صح. كان أول فيلم أنا بمثل فيه. So كنت من أول الأشخاص اللي بتعرف عليهم، وبتذكر يعني ال introduction اللي عملتها هلا عن جد it's what I حسيت كأنه عندي أخت كبيرة على ال set. This is the impression I always have وقت أشوفك، بحس هيدا ال vibe، الماما ال sweet اللي بتهتم وبتحبي من قلبك. Thank you. وآخر مرة شفتك ما عم بتذكر إذا كان Au théâtre, le dernier film. ما هيك au théâtre? Au théâtre, je pense. Quand elle nous a donné le dernier DVD. Au théâtre Monnot, peut-être. Je pense au théâtre Monnot أو يمكن ال Lebanese Movie Awards أو oui. Carpet أو We went out to Beirut once to a pub. I think it was the last time we met. Yeah. If okay. خبريني شو صار معك من وقتها لهلا. ليك كثير اشياء صارت. هلا عملت quelques projets، كان عندي des séries télé مثلت فيهم، والسنة الماضية يعني juste avant la révolution، يعني 2 mois avant la révolution، انا كنت اشتغل ب Future TV. Future TV سكر، donc vers mi-septembre بلغونا انه télé سكر. انا انه كمان كنت TV presenter، كنت اقدم ال morning show on daily basis. donc حسيت فجأة هيك في روتين معين كان اني تقريبا 13 معودة عليه، هيدا الروتين فجأة راح. من بعد ما وقفنا Future، رجعنا باكتوبر l'année passée، donc باول اكتوبر كان عندي deux projets بلشت فيهم. اول projet كان une série télé، بلشنا يمكن on a tourné شي 2 semaines. Et puis elle est allée 2 jours, elle nous a laissé. Ah oui, ça c'est pour le film. Ça c'est pour le film. Je parle de la série télé. La série télé يعني كانت إذا بدك ماشي en parallèle avec le long métrage. هلا on va en parler. Donc série télé صورنا شي 2 3 semaines ورجعنا وقفنا، لأنه هون كانت بلشت ال révolution d'octobre، و vers début novembre بلغونا انه تاجل ال projet، وبعده لهلا تاجل هيدا ال projet. و en parallèle في كمان un long métrage اشتغلت عليه، بتذكر هيدا يمكن 3 او 4 jours après la révolution, je pense c'était vers le 20 ou 21 octobre كنا مبلشين ال tournage تبعنا. J'ai tourné pour 2 ou 3 jours. أنا j'étais invitée dans ce film. هيدا الفيلم إذا بدي هيك it's very special، ويمكن هلا الفترة يلي مبلش فيه كانت فترة كتير صعبة علينا وهيك، بس it's a psychological thriller اسمه فرح. بيحكي عن بنت اسمها فرح. أنا بكون دور إذا بدك ال médecin، بس ال holistic أكثر، مش إنه ال conventional medicine وهيك. بهيدا الفيلم هو ال production، ال producer is British ومرته she's Lebanese American اسمها حسيبه فريحه، وهو كانتون اوكسلي. donc اشتغلنا سوا هيدا ال tournage، انا كنت invitée اذا بدك بهيدا الفيلم. هيدا الفيلم مع ستيفاني عطالله، مجدي مجموشي، جوزيان بولوس، يوسف بولوس، في كتير اسامي ما بدي انسى حدا، بس انه كان كتير حلو ال spirit تبعه وال vibe تبعه. ومع انه يمكن انا صورت اول 2 او 3 jours من ال tournage، هن رجعوا كفوا تقريبا un mois، رجعنا تقريبا بنص ال tournage عملنا gathering هيك، شفنا شوية rushes من ال movie، so it was very nice. وبتعرفي يمكن بعد كل movie بيعملوا wrap party، هيدا الشيء حلو، وهيك خلينا نحس انه c'est une famille. وبتعرفي لارا انه اشتغلتي انت كمان كذا long métrage، دائما بتحسي ال long métrage الجو تبعه غير بيكون ال série télé، بيكون دائما فيه معلقين ببعض وهال moments اللي عشناهم سوا، وبتحسي connection. It's magical. Yeah. So هيدا ال projet اشتغلنا عليه، كان مفروض ينزل ب festival كان وهيك، بس لانه صار في ال confinement total lockdown ب Europe voilà، donc هو ضله يعني بعده هلا صار يمكن ب final stages of post production بلندن عم ينشغل عليه للفيلم. تنشوف، لانه بتعرفي هلا مع الكوفيد وكل شيء l'avenir du cinéma وكل هول يعني هلا وصل على مرحلة عن جد décisive. انا بشوف شو بده يصير. هيك حاسه عم يعني ناطره اشوف رح يرجع يصير في مسرح او لا، لانه يعني ما فيني اقول شو عم حس. ولا انه مثلا انت كل سنة كنت متعوده بتعملي مسرحية وهيك، هلا بتحسي فجاة انه في شيء انقطش، في شيء مش عارفه اذا رح تقدري تكفيه، واذا كفيتيه باي condition باي norme رح نكفيه. donc تنشوف هيدا الشيء. donc هوليك شو عملت من سنة لهلا، هيدا اللي عملته. انا عم جرب ضلني شوي positive، يعني انا كنت كاتبه مسرحية وبلشنا تمرين، وقررت اخر تكه انه لا مش وقتها، وهلا عم فكر انه كان لازم اعملها او شو. ولا بعدني بغنيهم كل يوم وبقول رح يجي وقتهم، رح يجي وقتهم، ما بعرف كيف، بس انه ان شاء الله ان شاء الله hopefully. لارا بتعرفي يمكن الواحد لازم يضله positive، لانه اذا ما ضلينا positive بعتقد رح نرجع كثير لورا، مع انه كل شيء عم بيصير حوالينا بعتقد كثير surréal. ولو حيلا فيلم قالوا لنا بده يصير هيك وهيك وهيك كنا قلنا كمان انه كثير exagéré، بس لا ce n'est pas du tout exagéré. It's so real. We have to cope, we have to deal with it، وتنشوف شو ناطرنا بعدين. Yeah. قد ايه بتشبه ال caractère اللي لعبتيه بهذا الفيلم؟ Are you holistic when it comes to your kids أو health أو ما كثير kind of yes. يعني انه مثلا انا من النوع اذا بدي اخذ حبه دواء انه بجرب قد ما فيني اجل ما اخذ حبه الدواء، مع انه بالنهاية بدي we have a visitor number 2. Christophe is here. donc عرفتي، وبجرب انه ال lifestyle تبعي انه انا كل يوم بعمل sport على فكرة لارا، donc بعرف انه هيدي it's the best prevention, it's the best cure for all the diseases. donc I hike in nature. donc كل هول اذا بدك هي ال approach اللي انا اللي عم بعملها هلا، بحس it's an investment for my future, for my health, for everything. I don't aim to be a model اكثر ما انه عن جد it's a healthy lifestyle انه انا ملتزمة فيه. مزبوط، نحن دائما بيعلمونا انه okay اذا سخنتوا بتاخذوا هذا الدواء، بدل ما يقولوا لنا شو نعمل تما نسخن تما ناخذ الدواء. ولا مع انه زوجي حكيم، واذا هلا بيسمعني عم بقول هيك هو بيعرف قد انا عنيدة بهيدا الموضوع على فكرة. شو هو شو؟ عنيدة، يعني ايام مثلا احسبي مثلا انا ايام بتعلق علي السعله allergy، مثلا بقول لي خذي هيدا الدواء لل allergy، ايام بصير اجل اجل، وبتصير ايام السعله ça grave، وانا انه بضل مصرة انه مثلا ما بدي اخذ، اخر شيء بسمع مثلا كلمتين ثلاثة. بس انه اذا كان موضوع خاصة بالولاد انه هو بده يعطيهم دواء، انت بدك تنطري بعد او لا؟ ليكي هيدا الموضوع ما باخذ فيه risque، surtout هلا انه vu اذا بدك ال conditions sanitaires اللي نحن فيه، انه يعني حتى هلا عم بعملهم cure de vitamines وكل شيء تا اول prévention، لانه هلا بحس ما بينمزح. بس انه مثلا هن معودتهم بياكلوا عسل وكثير انه des produits naturels على ال goûter، دائما في des fruits fresh و seasonal. يعني هول اشياء اذا بدك دائما بال mode de vie تبعنا قد ما فينا نجرب نكون healthy. That's good، برافو. انا كمان بس I'm trying to do that. يعني شفت فيديو على الانستغرام تبعك كثير ضحكني، انت عم تركضي حوالي البيت. ايه بدك تظهري ال energy، مشتاقة على ال sport. بال confinement بتتذكري من شي 3 4 mois، لانه كان الجيم مسكر، عرفت، وانا انه كل يوم كنت روح، انا كنت هديك السنة قبل ال confinement كنت روح اعمل كل يوم ساعتين بالجيم لارا. okay، donc فجأة أنا كنت أعمل ساعتين ساعتين كل يوم، فجأة ولا ساعة. هلا أول جمعة قعدت ما عملت شيء، قلت إنه بريح جسمي وهيك، بس بعدين حسيت في إن هيك énergie جواتي بدي ظهر كل هيدا الشيء، donc صرت أركض بالبيت هيك الدرج والجنينة وأنزل على التراس، إنه حسيت بس to keep on moving. وبعدين صرت عادي انه على الانستغرام مع ال coaches تبعي يطلعوا live classes، ضليتني 3 mois عم بعمل live انستغرام classes مع ال coaches. وهلا رجعنا على الجيم، بس اكيد مع précautions، وعم بعمل ساعة واحدة بالنهار، ما بعمل ساعتين، بس انه لانه في دائما énergie جواتي لازم ظهرها. وانا بحس انه ال sport اذا بدك هو عن جد cure لإلي و défoulement، وبلا ال sport عن جد بحس الواحد ما بيرجع لورا. donc motivation لتعمل ساعتين sport بالنهار، يعني انا بعمل 10 دقائق بقول خلص عملت sport اليوم. ليك انا كنت هيك، بس فجاة هيك في شيء هيك clic، بتجي هيدا ال clic وخلص. انا قلنا هلا تقريبا 2 ans بهيدا ال système، بهيدا ال mode de vie، و I'm so happy. يعني حسيت هيدا الشيء اللي بدي اياه. بس عن جد you have to have the motivation, you have to be motivated، والا you won't enjoy it. وانا كثير من الاشخاص اللي بيامنوا انه اذا الشغلة ما بحبها ما بعملها، عرفتي؟ So I'm enjoying it و voilà, that's why I keep on with it. فأنا أنت حدا كمان كثير بيحب nature، ما بتزهقي بالجيم؟ أنا بحس ما بعرف، أنا مثلا بعبق بالجيم، بحس بدي أكون برا أو ايه بتعرفي بده يكون الجو positif. بعدين we became family، like انه بعتقد كل واحد هيك الجيم لحد بيته وهيك بتصيري family، always the same faces، والاهم شيء يكون في ال positive vibes. هيدا الشيء انه بيخلي الواحد يتشجع ويجي، عرفتي؟ مثلا في جيم دغري دغري قريب علي، انه رحت حسيت عن جد ما حبيت المحل، الجيم شوي ابعد انبسطت فيه، خلص لقيت حالي هونيك. يعني بتحسي it's like home, you have to feel comfortable to keep on وتضايني فيه. أنا I'm following your hikes اللي بتعمليهم دايما. Yes. بتعملي درب السما يلي حد بيتي، بصير اتذكر اقول اف اشتقت. يلا بس تجي على لبنان لازم نعمل درب السما سوا. نيو كمان، نيو بيجي معنا اكيد، اكيد بيجي معنا. انا لبست هيدي التيشيرت لانه حسيتها كرمال فالنتينا انه انا queen of the seasons. ايه keep our sea. ليك ال tortue و plastic مع tortue بايدك. إيه؟ صح صح، نحن عندنا plein de tortues chez nous au potager، وهلا من فترة فقسوا عندنا 6 babies، 6 little turtles. So انبسطنا فيهم، وهلا bientôt رح يعملوا ال hibernation تبعهم، يعني هلا بيتخبوا شي 3 4 اشهر ما بنعود نشوفهم، تيرجعوا بال printemps يطلوا علينا. كثير حلو. بيغاد بدي اسالك، انا ما بعرف كيف انت بلشتي ta carrière، بلشتي présentatrice او actrice او؟ لا، بلشت actrice. انا كنت بعدني بالجامعة، كنت troisième année théâtre. بلشت بممنوعه، يعني هو قبل كان اسمه منعه في لبنان. ممنوعة كان مع كان مارك قداح هو بيكتبه، مع ماريو باسيل، توني ابو جوده، وكارلا حداد وشادي مارون. donc بلشت اول شيء معهم شي 5 6 mois، صورنا حلقات، كان ينزل مرة بالجمعة على LBC بوقتها. ورجعت بس خلصت ال théâtre، يعني شيء انه خلصت ال quatrième année، مثلت بعبده وعبده مع جورج خباز ويورغو شالهوب. هيدا مسلسل مامي مثلت فيه en 2002 je pense، كان عبده وعبده. ورجعت عرف عليه على ال cast تبعك ايه. ورجعت بعد عبده وعبده ضليتني تقريبا شي 4 سنين ما اجاني اشياء تمثيل، بس كنت كثير صور دعايات، يعني كنت وجه دعايات. Elle a fait دعاية avec moi quand j'étais bébé. On a fait un photoshoot avec toi. مش دعاية، séance photo صورونا سوا. Tu venais de naître. donc صورت كثير دعايات، واذا بدك برمت العالم بالدعايات، يعني شيء ب South Africa، شيء بتايلاند، شيء بسنغافور، بمصر، برمت الدنيا بالدعايات. It was really nice. وبهالمرحله يعني من بعد ما خلصت ال théâtre بسنة حسيت انه okay عم صور دعايات وهيك، بس انه بدي امثل، ما في تمثيل. so رجعت فتت على الجامعة من جديد وبلشت اعمل translation، درست traduction، عملت 4 ans. وانا ما بدرس translation، كنت صرت اخر سنة، اجاني ال offre بال Future، وشيء انه بلشت ال Future اجى ميلودراما حبيبي. مين ميلودراما؟ Le film qu'on a tourné ensemble. Sorry، بسنة اجى télé، عملت مسلسل نضال، وبنضال شافوني ال casting director تبع ميلودراما حبيبي، شفتني بهذا المسلسل نضال، وهيك صارت ال audition وبلشت ميلودراما حبيبي. يعني ميلودراما حبيبي كان اول فيلم لإلك ولإلك؟ كانت اول فيلم لإلي كان، يعني كنت قبل عامله مثلا des courts métrages ايام الجامعة مع ال collègues تبعي وهيك، بس انه كفيلم، فيلم شرعي، feature film، نزلت شفت حالي على ال grand écran، كان مثلك، كان بميلودراما حبيبي، وبلش المشوار. كان كثير حلوة ال expérience، كثير حلوة عن جد. وبتعرفي عندي كثير nostalgie لهيدا الفيلم، انه هلا بس فكر انه اوف 2007، يعني il y a 13 ans، بتحسي wow، بس عن جد بحس كانه امبارح. وبعدني لهلا هيك بس اقطع مثلا بالمناطق يلي صورنا فيها الفيلم والشوارع، بتذكر انه هون صورنا هاي المشهد وهون صورنا هول المشاهد، يعني بعده كله هيك براسي. ايه oui. It was a nice experience. وين بتحسي حالك اكثر، présentatrice or actrice او؟ ليكي كنت حس انه بيكملوا بعضهم، بس انه انا بقول لك ال passion تبعي اكيد هي انه التمثيل، اكيد التمثيل. من صغيرة هذا كان حلمك انه انت تمثلي؟ ايه ليكي كنت دائما انه مثلا اكون déguisée بالبيت وهيك، من اجت مرحلة كان على بالي انه اكون vétérinaire، عرفتي؟ بس علاماتي ما كثير خلوني اكون vétérinaire، يعني ما كنت كثير بحالي، لان انا وصغيره كان بدي اكون vétérinaire وكمان عن جد؟ Wow. مش هالقد كنت يعني. ما هيك انا بال matière scientifique بال costume كل وقت عم برقص قدام المراية واعمل مسرحية براسي. شفتي، we share things in common طلعنا. So هيك يعني انه كان على بالي اكون véto، بس انه هالشيء ما زبط، ورجعت انه j'ai opté pour le théâtre و voilà، وبلش المشوار. Oui. Raconte-moi. انه هي بدها تكون ممثلة، would you say ايه tu l'encourages او؟ Je l'encourage اذا بدها تدرس هيدا الشيء وتشتغل فيه برات لبنان، اكيد مش بلبنان. ليه؟ لانه conditions الشغل بلبنان كثير صعبين لارا. مثلا انا هلا لي فترة انه انا من بعد ما صار عندي اولاد وهيك malheureusement يعني بهيدا ال domaine بلبنان اذا بتختفي شوي بينسوكي، عرفتي؟ donc انه انا بالنهاية اختفيت شوي كرمال اولادي، لانه كمان خلقوا دغري ورا بعضهم، وبحس هن كانوا عن جد احلى projet لإلي، وما كان فيني اكون انانية. يعني اول ما خلقوا اثنيناتهم اجاني كثير offer ات مسلسلات بالامارات او بمصر، بس حسيت مثلا عمرها 6 mois كيف بدي اسافر اتركها واقعد مثلا 3 4 mois tournage، عرفتي؟ انه حسيت هذا investissement عملته صح لاولادي. بس يمكن لو رحت وعملت هالمسلسلات بمصر او بالامارات وغيرها يمكن كنت هلا اوف كثير انه ما عم بلحق وشغل وهيك، بس كنت حسيت بنفس الوقت انه انا في محل قصرت فيه، يلي هو بعتقد ال investissement الاهم يلي هو الاولاد. donc بحس اما اذا بتكوني برا بيكون عندك agent، ال agent بضله بيحفظ لك حقوقك، بضله بيحكي فيك، بيذكر العالم فيك، مش انه خلص انه انا هون je gère tout وعم بعمل كل شيء ولانه فضيت بعدين لاولادي نسيوا وجودي هون. هيدا الشيء صعب، عرفتي؟ مزبوط. واكيد بتعرفي les conditions الدفع وكل هول الاشياء بلبنان انه شوي صعبة. بتمنى، ما بعرف اذا بس بنتي يصير عمرها 18 بدها تفوت على الجامعة يكونوا هال conditions تغيروا، ما بعرف d'ici 11 قد ايه رح يتغيروا les conditions، j'espère. بس انه بفضل اذا بدها تشتغل بهيدا ال domaine انه يكون برات لبنان. بتحسي انه في فرق بين une femme و un homme؟ Is it more challenging اذا ايه اكيد. واذا بدك une maman و une femme qui a choisi انه qui ما بدها تاسس عائلة وما تجوزت ماشي، اكيد في فرق، عرفتي؟ في فرق، بس بحس لانه المراة هي عندها sacrifice كثير كبير بدها تعمله بمرحلة بحياتها، بس بنفس الوقت it's very rewarding. يعني انا I'm so happy انه هلا بس اطلع اشوف اولادي وهيك، يعني بحس في شيء عن جد very rewarding طلع لي، مش انه انا ندمت على هيدا الشيء، بس بهيدا ال domaine artistique انه شوي هيدا الشيء ثقيل، عرفتي؟ للماما. يمكن لو كنت حيلا غير، حيلا شغل غير، كنت اخذت ال maternity leave ورجعت عادة على شغلي، عرفتي؟ donc هيدا الفرق بهيدا. Oui, c'est le matin maintenant à Montréal. Il y a du soleil. Oui, حبيبي. Oui, c'est vrai. Oui, oui. في شي 8 heures أو 9 heures de différence هلا بيناتنا. أعتقد هو إجمالا هي 7 heures de différence، بس بفتكر أنتم رجعتوا ساعة صار في 6 heures لأنه. Voilà, voilà, ouais. هلا il est chez nous, c'est bientôt 8 heures moins 20 du soir. Moi, il est 2 heures moins 20. So 6 heures. Ok, voilà, ouais, ouais. So, أنت ta carrière تأثرت ب having a family. أكيد. أيه. As an actress أكيد تأثرت. هن هلا مثلا إذا عندك projet حتى لو ما عم بتسافري أو شيء، أنا بعرف إنه ساعات التصوير يعني أيام مدري كم ساعة عم بتحسي بيتأثروا أو عم بيفهموا أو ليكي انه مثلا مثل اخر projet مثلا long métrage، لانه كانوا الطرقات كثير مسكرين بوقتها وهيك، رحت نمت 2 jours 3 jours برات البيت، تفهموا. شفتي مثلا فاليلو دغري بس حكيت قالت انه tu es allée dormir، انه تخيلي هيدا الشيء مثلا من السنة الماضية، هيدا الشيء بعدها متذكرته، بس انه هن بيعرفوا انه اذا عم بعمل هيدا الشيء كرمال شغلي، بس انه بتعرفي conditions tournage، ايه انه ايام مثلا ارجع على البيت 4 heures du matin، 5 heures du matin، انه ce n'est pas évident, ce n'est pas évident. Et toi, tu comprends ça, Valentina, quand maman elle doit tarder? Tu comprends que je dois tarder pour mon travail parfois. Bien, ça te fâche, tu n'aimes pas qu'elle s'en aille comme ça. Oui. Ça va? Ça ne te dérange pas? Non? Ok. Tu as dormi dans le... Non, tu es allé 2 jours. Oui. Un seul, tu as dormi là-bas, mais tu es allé en taxi parce que tu es allé très tôt le matin, oui. On n'a pas pu te voir. Oui, oui, j'ai quitté très tôt la maison. Valentina, tu as envie d'être une actrice comme maman, toi, ou bien tu préfères autre chose? Oui, comme maman. Tu veux être une actrice? Oui. Elle aime chanter, elle me dit j'aime être une chanteuse. Oh là, si elle aime chanter et actrice, alors tu vas venir faire du théâtre avec moi. Oui, tu veux? Oui. Christopher, كريستوف. كريستوف، okay sorry. انا معوده على فالنتينا لانه كنت شوفها بالمسرح. ايه صح صح. trop jeune quand il est venu ou il n'est pas venu voir? La dernière fois, quand tu étais au théâtre Mono, il est venu, je pense. Je pense qu'il est venu, oui, à Mono. بس فالنتينا راحت وقتها بالبلاتيا وبالساجيس وبمونو. ماريلو اجت كل سنة كانت عم تحضر. ايه، je me souviens. Oui. أي rôle حسيتي it really changed your career, ça t'a marqué؟ ليك بحس في إذا بدك في مثل هيك des étapes، عرفتي، في nostalgie بتحسيها إنه مثل ال TV series اللي هي نضال اللي عملتها en 2006، عن جد هيدي it launched me, it launched my career as an actress. هيدا بحس بده يضلوا دائما شيء special عندي هيدا المسلسل. ميلودراما حبيبي، لانه ال experience كثير حلوة، واذا بدك طلع لي lead role، انه اول experience لإلي بفيلم وانحطيت هيك بدور كثير كبير، وكان co-production، it was Lebanese French. حسيت انه wow، انه هيك بحس كمان nostalgie كثير حلوة له هيدا الفيلم. هلا في كثير مسلسلات اشتغلتها مثل شحروره مثلا، صورنا بلبنان، بمصر، بسوريا، بيحكي عن صباح، انه هيدا كمان special كثير هيدا المسلسل. بحس روبي يلي عمل لها اذا بدك الانتشار الكبير بالبلدان العربية، وحتى بتذكر بفترتها كان جوزي بمونريال، كنت روح لعنده على مونريال مثلا وعم ينزلوا حلقات روبي. بتذكر مرة شيء انه وصلت على مطار مونريال بدنا نظهر، اجوا عالم عرفوني انه انت رشا بمسلسل روبي، عرفت؟ donc هيك كذا مرة بمونريال التقى بناس لبنانية سورية. انتوا بتجوا على مونريال، تيري is Canadian؟ لا، تيري هو عمل ال sous-spécialité تبعه بمونريال. هو he is Lebanese، French Lebanese، وعمل ال sous-spécialité تبعه بمونريال. donc بفترتها كنت روح لعنده ويعرفوني عرفت اللبنانية السورية العراقية هيك، انه ألف هالقد روبي انه وصل لهون، عرفتي؟ ايه. بس هلا بدي اسالك انه في مثلا possibilité انه تنقلوا لهون؟ تفكروا فيها؟ ليك انه ايه، انه مش كثير ال pourcentage قوي، بس انه كنا عم نفكر وين ال possibilité، بس انه اذا بدنا نجي صوب كندا، يعني بحكم شغل تياري وهيك، اول فترة ما رح يكون dans les grandes villes، يعني يمكن نكون شوي بعاد صوب الجاسبيزي وهول المحلات au fin fond du Canada، عرفتي؟ بتطلعي بتزوريني بتبقي فوق. بركي انت بتجي لعندي مش احسن؟ بهرب عن جد، لانه فوق ال pôle Nord، يعني déjà مونريال هي pôle Nord، بس انه بعتقد فوق عن جد le fin fond du monde مثل ما بنقول. ايه، so c'est une possibilité انه نشوفكم. ايه، une possibilité، لانه malheureusement تحس هلا الكل بلش يفكر هيك، يعني تنشوف d'ici un an هلا تيخلصوا هن ال année scolaire تبعهم لهالسنه، وتنشوف ال conditions كيف كانوا صاروا بلبنان، لانه قلنا من سنة لهلا ما بعرف كيف عايشين، عرفتي ال conditions يلي نحن فيهم، بس انه عم نجرب قد ما فينا انه نضلنا positif وناخذ الاولاد مشاوير. وهالسنه انا كثير انبسطت لانه اذا بدك كثير عملنا tourisme بلبنان. هلا déjà هن كانوا معودين الاولاد انه كنا دائما كل شهر voilà بنروح بننام week-end باوتيل، كنا كل شهر برمنا لبنان معهم بهيدا الشيء من هن وصغار، يعني كان عندهم quelques mois كنا نعمل هيدا الشيء. هيدا الشيء كفى السنة، بس انه صرنا بلا ما ننام، يعني بس نروح نعمل des randonnées او نعمل camping، يعني نفضل انه نكون بال tente تبعنا، وبرمنا محلات زيادة. وهالسنه اذا بدك ال hiking تبعهم صار level اصعب، يعني قبل كانوا des petites randonnées، لا عملوا معنا حتى عملوا hike وصلتوا على محل كنت حاطه انه they made it. عن جد. بتعرفي في مثلا انه حماطوره يلي هي كلها طلوع pente pente طلوع طلوع طلوع، وبترجعي ال descente انه كمان نزول نزول كل الوقت، وصلوا لها it was really difficult. مشوا عملوا وادي النوبين 13 كيلومتر à pied، عرفتي؟ مشيوها انه عملوا، يعني هالسنة عن جد هيك على بس اطلع انه بقول wow عملوا اشياء I was impressed. هلا في محلات اكيد يتعبوا، يكون في شوي شوب وهيك، بس الماما دائما بيكون معها survival kit بالشنطه. عرفتي؟ بيكون مع تشكيله survival kit، وكنا هيك avec un groupe d'amis دائما نكون كلنا، عرفتي؟ يعني هن الاولاد يشجعوا بعضهم. oui les amis de l'hôtel هيك بتسميهم فالي. يعني نحن دائما هيدا ال groupe بنروح بننام سوا ونعمل activités وهو les randos وكل شيء مع الاولاد. Et on est allé avec eux. On est allé avec eux à Chypre, oui. L'année passée, c'est un voyage aussi avec les amis de l'hôtel. À Chypre. Oui. يعني انتوا it's quarantine وكل شيء مش ماشي الحال، بس you found the nature، يعني تسافروا بقلب البلد وعم تعملوا. voilà بتعرفي انه ال playgrounds مسكرين وفي كثير اشياء انه we wanted to avoid big crowds، donc انه صرنا نحس هول الاشياء اللي عم نعملهم هي it's the best solution. شو غير هيك did you learn during quarantine؟ انه anything can change from a day to another. عن جد. وانه في امبارح شغله هيك بعثوا لي اياها انه عن ال luxury، انه بالنهاية ال luxury مش شو هي ساعتك وشو هي سيارتك ولا شيء، ال luxury هي هول ال moments يلي عن جد فجأة خسرناهم، عرفتي؟ وقبل يمكن ما كنا نعرف قيمتهم، هلا صرنا نحس انه I really miss this and this and this, going to the movies، احضر تياتر. انا كنت كل جمعة احضر مسرحية لارا، عرفتي؟ انه كل شيء activités culturelles، surtout وقتها كنت اقدم ال émission تبعي، كل ال émissions culturelles ببيروت يعني روح عليهم مرة مرتين بالجمعة، دائما عندي اكسبو، عندي théâtre، عندي، حسيت فجأة كله هيك اختفى هيك فجأة، عرفتي؟ ايه حياتنا كثير تغيرت. هلا قلت لك انه كنت اعمل interviews هيك هيك it hit me انه هي اول مرة اجماعا انت بتعملي لي interview، هي اول مرة انا. صح صح صح. ايه I miss interviewing people. طب يلا interview، اساليني كم سؤال اذا بدك. طب انت شو ال projet تبعك؟ Are you willing to come soon to visit? بتعرفي نحن ما كنا مقررين نضلنا هون، نحن علقنا بمونريال. okay. وما بعرف بقينا نأجل ونأجل، وبالاخر بلشت اشتغل هون واستأجرنا appartement وشفنا حالنا هون، يعني هيك صارت. okay، وهلا عائلتك كلهم صاروا معك صح؟ كلكم صرتوا بمونريال. اثنين، وخيي خيي وخيي واختي واختي وخيي في كم واحد. okay بلبنان، بس في كثير هون، اكثريتهم هون. okay okay. وعم بتفكري تعملي شيء musical او شيء بمونريال؟ لانه انت السنة الماضية كنت ناوية بنويل تعملي شيء. مزبوط، كان هذا اللي على بالي اعمله هون اكيد، بس هون كل شيء مسكر، حتى ال restaurants مسكرين هون. okay okay. مثل ما كنت عم بقول لك قبل انه theater يعني ناطره لشوف شو بده يصير، اذا dead is it gonna come back، ما بعرف. okay okay، بس you miss، اكيد you miss لبنان. اكيد كثير كثير. بصير فكر انه اذا رجعنا شو رح نعمل، ما بعرف. يلا hopefully ب conditions احسن رح نرجع نلتقى بلبنان at some point، بركي هلا ما بعرف، كل واحد لازم ياخذ طريق، طب بالاخر نرجع نلتقى، رح نشوف. voilà voilà، يلا hopefully. انا قبل ما اعمل interview معك حطيت صورتك وسالت، قلت لهم للناس يحطوا شو عبالهم يسالوك. ايه طلع الاشياء اللي وصلت لي هي مشي، بس please قولي لها انه بنحبها كثير ومشتاقين لها. okay وانا كمان عن جد مشتاقة، انه بس بتصيري ما بتعرفي انه انت بتنحطي انه بدك تدقي بواب الناس تا انه تذكريهم بوجودك، كمان ثقيلة لارا، عرفتي؟ انه هاي شو عندكم بروجيات، انا هون، انه ثقيلة ثقيلة، بس انه ما بعرف، انا بحس انه everything happens for a reason. Maybe هلا بحس حتى هلا ال conditions نحن فيها انه احسن، يمكن احسن ما اكون على set tournage في كثير عالم، you never know انه فيك تلقط الكوفيد مثلا. وكمان انه مثلا نسرب على البيت 3 4 الصبح، و déjà هلا في ال couvre-feu، donc je pense de 1h jusqu'à 6h du matin، انه لشو بدي انه ارجع على البيت بوقت كثير مأخر او يكون في حواجز او you never know شو بده يصير. بقول انه منيح انه انا هلا مع الاولاد، وبعدين هن لانه هلا ال online classes انه كمان كان شيء كثير جديد لاولادي، يعني فالنتينا elle est en CE1 وكريستوف il est en CP، déjà كمان صفوف كثير صغار، وفجاة انحطوا قدام مسؤولية كثير كبيرة انه هن عم يشتغلوا اونلاين، عم بيعملوا devoir اتهم online، ils téléchargent leurs devoirs et tout. donc حسيت انه كانه كان لازم انا اكون مع اولادي بهيدا الوقت، انه I'm enjoying this time with them. ايه voilà. It's a phase ولازم عن جد to embrace it and live it fully وتاخذي كل شيء positif منها، لانه ما بتعرفي ايمتى هال phase بتخلص، بركي رح يجي شيء تضطري تسافري فترة طويلة مشرشتي من اولاد هلا بهالوقت. ايه 100% 100%. أنا كثير انبسطت قعدنا سوا. وأنا كمان عن جد. اشتقت لك. Hopefully we'll have our next coffee live and not virtually. و hopefully تكوني معنا بال festival السنة الجاية live كمان هون. يلا hopefully لارا، و good luck لكم بهيدي ال édition. بعرف انه كمان ال conditions كثير صعبين، بس انه برافو، لانه بحس ضروري يكون في Lebanese Film Festival، مش بس يكون بلبنان، يكون everywhere، surtout بكندا، انه بنعرف الدياسبورا اللبنانية هونيك قديش كبيرة، وحلو كمان هن يكون عندهم حصة ويشوفوا افلام حلوة. donc bravo لكم ولل comité. ميرسي. وهن كلهم بيقولوا لي ميرسي لان كنت معنا، كل مرة بيقولوا لي قولي لها لبيغات ميرسي لانه from عم بقول لك on their behalf thank you for your time. Thank you. Thank you. Parce que tu étais avec nous. On est très... Merci beaucoup, elle te dit, parce que tu étais avec eux. Oui. Ok. Bon, grand merci Lara. Gros bisous. À très bientôt. Bye. Bye. Bye.